لو سألت أي واحد عن اسم ملعب الأهلي هيقولك التتش، لكن محدش يعرف مين هو وقصته إيه. محمود مختار رفاعي، والشهير بمختار التتش، كابتن منتخب مصر ولاعب النادي الأهلي المصري. اتولد مختار التتش في 29 سبتمبر سنة 1905 في السيدة زينب في القاهرة. اكتشفوا النادي الأهلي وضموا للفريق الأول سنة 1922، وكانت أول مشاركاته مع الأهلي ضد فريق الطيران الإنجليزي في كأس السلطانية، وفاز فيها الأهلي بهدفين مقابل هدف. أحرز التتش فيها هدف الفوز. اتلقب محمود بالتتش بسبب اللورد لويد، المندوب البريطاني اللي كان موجود في مصر وقتها، وهو كان لاعب كرة قدم. لما شاف المباريات اللي كان فيها محمود اختار لقب التتش، وهي كلمة بتتقال على لاعب السيرك اللي حركته خفيفة وبيبهر المشاهدين بحركاته. ومن إنجازاته إنه تولى قيادة منتخب مصر والنادي الأهلي لمدة 17 سنة، وشارك في 3 دورات أولمبية. الأولى كانت في باريس سنة 1924، وفي الوقت ده ضحى بميعاد امتحانه واختار إنه يسافر مع الفريق، ولكن والده رفض خوفاً على مستقبله. ووصل الموضوع لرئيس مجلس الوزراء وقتها الزعيم سعد زغلول، اللي أصدر قرار بمشاركة محمود التتش مع الفريق، وهيتبعت له الامتحان هناك. وتم اختياره ضمن أحسن 12 لاعب في العالم. وفي سنة 1940 قرر مختار التتش اعتزال كرة القدم وهو في عز مجده. اتوفى مختار التتش سنة 1965، وتسمى ملعب النادي الأهلي بالجزيرة على اسمه تكريما ليه. ودي كانت قصة النهاردة من اسمك مش غريب.